لا خلا ما الخطايا هدي المدايا هدي البرايا بالله ما الخطايا هدي المدايا هدي البرايا بالله خلا الخطايا بدل الهدايا هل البرايا بالله لا خلا لو البراء له صفاء له جمال بارتخاء له زبان له جمال بارتخاء سما بنينا إضراب الماء أنا أورام خلما أورام ظلما باخر رمضان لا إله إلا الله الماء أورام ظلما من باخر سبمننا إضرام الماء أورام خلما أورام ظلما باخر صب سيمت بالخجكم أورام ظلما باخر سممننا فساك يهدى ذاك يهدى لو ما يرى سبذا لو يرى حد مجيرا خيز البذيرا للزيت لا إله إلا الله المنيرا كده حمل مسيرا إن بزيرا إذ النزيرا للزيت مسكن لي ساكن سر لي باكن لي واكن أزل لي ساكن سر لي باكن داي منجن لي سادا أنجل لي كان أمرك حنسل لي غلا جلي سالي جلنا خايح المفقير عب الكسير زد وخيرا عظمي خايق مفقير عبرك سد وخيرا أما لا إله إلا الله فقير وحديث البخار
خدايل وختابي عدم مع المدى وختابي عدم مدى إذا كخواري انتخالا وجل زبان إذا كخواري انتخالا وجل زبان بنت الخلائق أين النظام ولا نظام ما لغتك لك خوارق بنت الخلائق أين النظام بنت الخلائق أين النظام ولجائب عن زراب يوام ومن يغوام الزراب إنما أما يغوام بدجاي خير البرايا البرايا للخزايا جاي خير البرايا البرايا للخزايا أنت الكريم أنا الخديم بك زين أنت الكريم أنا الخديم في مدار خير الأنبياء وإلى العين كريم أنا الخديم أنت الكريم درنودي بعملا وإلى الليل كريم أنا الخديم يا ويلى الليل أنت الكريم أنا الخديم قديم درنودي إيقظنا كنتم ديرا فلا إني بمدح أنا صبي سيدنا
غدا ما بنا غدا ولا غدا ما بنا غدا ما بنا غدا ولا ولا يغيثنا بلا عباد gam le ina gawaga ina gawaga ba yafasin mara limustawa mani ñaar loxo tago ñu màggal sëñ Bamba ku dem di yàlla nga fekke déwén loxo lil mustafa xayri xalqilaay alu la jabra makka madina jaraño na kullal wara ara iramal wara
سر لا يزال man te xam na Mbàkke borom Daaru Salaam ak gaawam jërëjëf nga dëgg de barki borom سر لا يزال sama sama Mbàkke man te baba man jama sa guru bani xarit jërëjëf سر لا يزال wala mi na ñëpp dégg lu Mbàkke te ñu tax a Mbàkke jërëjëf بكبير علم رهبان ورهبان bari bare su xajalin waa bala bi la ñëpp ñu tax taxaw ñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall coolu téléphone bi dëpp gi ko woon gi sëñ ñam ni xadi Fall jàmbaar ji jërëjëf alxaysu min zambi jodin bari su xajalin وليس بالخوف من فرار لو من الحلم ما لم به جبر هذا من أتى يا كريم سيد ما سجل سيد ما رجل سيد نار سيد يوسف جام جرجم لا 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 في البرايا وزابار إن الرسول لسيف يستدعى مهند من سيوف لا يبتر ما جاء سجل سيد شيخ إمام بنك سيد سيد بنك يلا في يوم جرجم إن الرسول لسيف يستدعى مهند من سيوف لا يبتر كن من جملة الأخيار مرتبة ما جاء بابا دي بنك سيد سيما بعد سيد سيد مسير سيد جرجم لكل من جمعة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار صلى عليه الذي في الجار خدمه هذا من أتى يا كريم بنك كي سيد ما شيخ إمام فال جرجم أحسن الله عليه إلا
سلما ويختار جاري لمن سلما قل بعمل ولا taxaw magal si Bamba yàlla nga fekk déwén ku ko fekk déwén ku ko taxaw ci kaw magal si Bamba ku ko def yàlla nga fekk déwén ku ko taxaw ci kaw magal si Bamba jar na ko Bamba nee na waajan axraanu bada ajru wal badu wal تخصيص ما شمروا هم الهجوم في الجزار لمن لا أمد الليل في سواي يلا sopp si mama defal nañu sa loxo ci borom Tuuba sayala kulli naas waqdaro mama nena binno sinil khayla imane khayla ya jefedam الذي أدنكم binno sinil imane من وعذاب ولا بل لجميع كما يدير ونتخوى عزما عذاب والمدابا لجميع كما تخوى الاسواد من لا سيما الخير سيدهما أمر jërëjëf